وصلنا مركز عمان للمؤتمرات والمعارض، راح نغطي لكم كل التفاصيل للشركات، المؤسسات الصغيرة والكبيرة، زائد راح نسأل بعض الزوار عن رأيهم وتقييمهم للمعرض. شكرا شركة أواصر لرعاية هذا المقطع. Let's go. راح نخليكم مع المقتطفات في معرض عمان للمؤتمرات. Let's go. واخيرا وصلنا المقر اللي تيمنا موجود، فلوريس روكس. تعال نسلم عليهم. سلام، ما الاخبار؟ معلوم. بإمكان أي فريق. ما الاخبار؟ طيب. الاخبار؟ حياك. أوه. شفت التيشيرت؟ شوف. مرة ثانية. الله عليك، حركات. Let's go عند المتابعين نسألهم تقييمهم للمعرض. احنا أحد من الزوار من مركز عمان للمؤتمرات. كيف حالكم؟ الحمد لله. عرفونا عن أساميكم؟ أنا أول شيء أنا اسمي معتز بن طارق، يعطيك المراد. معتز، عاشت الأسامي معتز. عبد الله بن طارق. عزيزي المشاهد، ما ناسيك بخصوص المسابقة. Let's go. تفكرون اني نسيت؟ لا، ما نسيت، عشان بخصوص المسابقة يا جماعة الخير خلينا ناخذ رابط المقطع الأخير اللي وعدتكم فيه إني راح أربح خمسة، بس حاليا راح أربح اثنين، والمقطع الجاي أربح الثلاثة. تمام، هذا رابط المقطع، خلي ياخذ مجراه، ياخذ التعليقات. كم تعليق اللي مطبقين الشروط؟ 44 تقريبا. Okay زين، جاهزين؟ خلينا نسحب على أول فائز معنا. معانا user BLA2، بالتوفيق، كاتب، انت اول واحد فايز معانا. تواصل معنا عن الانستغرام عشان نكمل باقي التفاصيل. ده اول فائز. نروح ناخذ ثاني فائز ايضا. Okay، كاتب استمر، KDNX كيس. Okay، اذا هذا حاب تاخذ الشدات تواصل معي على الخاص direct في الانستغرام. اترككم مع المقطع، مشاهدة ممتعة. عبد الله بن طارق. موسى اسماعيل. موسى اسماعيل. عاشت الاسامي يا موسى. زين، راح اسالكم سؤال. اواصر تعرفوها؟ زين، ضافت باقة جديدة، وش هي؟ باقة وش؟ لازم، انا سألتكم لازم تحزروا. زين، بعطيكم خيارات، تمام؟ زين، 10 جيجا، 4 جيجا، 7 جيجا. 10. 10 جيجا. قرب المايك. 10 جيجا. وانت؟ أنا 10 جيجا. 10. وانت؟ 10، متأكد. متأكد؟ صح، برافو عليك، يستاهل هدية. هذه الهدية مقدمة من شركة أواصر. عفوا، يعطيكم ألف عافية. مسكنا أحد الزوار في مركز عمان للمؤتمرات. كيف حالكم؟ أول شيء عرفونا عن نفسكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عندك أحمد الجابري من ولاية المضيبي. أهلا وسهلا. بكر قاسم، سوري، من ولاية المضيبي. والنعم والله والنعم. أول مرة تزورون معرض المؤتمرات؟ السنة الماضية زرنا. أيوه. وهذه المرة الثانية. حلو. هم كانوا 4 أيام، زرتوها الحين بس مرة واحدة ولا؟ هذا آخر يوم لأني كنت في الدوام أسبوعين. أيوه. دوام صحراء وما شيء إلا هذه الفرصة اليوم. زين، وش رأيك في التنظيم، في الفعاليات اللي صايرة؟ والله الحمد لله، أشوف أن حتى السنة كان أكبر من السنة الماضية، فعاليات ظهرت أكثر، بس أنا صراحة الحين بادي وكنت أشوف من بداية المعرض. زين، أعطيني تقييمك المعرض دام أنت زرت وشفت من 1 إلى 10. والله أعطيه 9 من 10. 9 من 10. نحن عشان 10 من 10 عشان طموح للأفضل يعني. زين. أنا أعطيه 8 من 10. 8 من 10، تمام. زين، راح أسألكم سؤال، لأنه في جائزة مقدمة من شركة أواصر. وش الباقة اللي ضايفينها بهذه الفترة؟ راح أعطيك خيارات: 10 جيجا، 7 جيجا، 5 جيجا. جرب حظنا. جرب، شوف. يلا. 10 جيجا. 10 جيجا؟ صح، الجواب صح، وهذه مقدمة من شركة أواصر الهدية. جزاكم الله خير، أكرمكم الله. أهلا وسهلا، وإن شاء الله يومكم سعيد وما قصرتوا. أحسنت، بارك الله فيك. حياك، العفو. ولقينا الشخص، الطفل أصغر واحد موجود في معرض المؤتمرات، راح نسألك سؤال. أول شيء عرفني اسمك. عيسى. عيسى. أول مرة بتزور معرض المؤتمرات؟ أيوة. أول مرة؟ جاني بس. هم 4 أيام، كم مرة جيت؟ مرة. مرة واحدة؟ هذه. هذه بس. زين، تقييمك للمعرض من 10؟ 10 من 10. 10 من 10؟ أيوة. حبيت؟ أيوة، حبيت. زين، راح أسألك سؤال، تمام؟ اسأل. شركة أواصر ضافت باقة. أيوة. 10 جيجا، 7 جيجا، 3 جيجا. كم ضافت؟ في خدمة جديدة ضافوها. 7 جيجا؟ 10. 10؟ أيوة. تستاهل هدية، صح. كفو عليك. هذه من شركة أواصر. شكرا. عفوا. يلا، يعطيك العافية. هنا راح نختم الفيديو المقطع، إن شاء الله ينال إعجابكم وانبسطتوا واستانستوا في مقتطفات مركز عمان للمؤتمرات. زائد نشكر شركة أواصر لرعاية هذا المقطع، ونراكم بحلقة لحظة، لحظة، وش حلقة؟ لحظة، لحظة كابتن، قناتي تحت، هو تحت. كم لايك تبون؟ كم لايك؟ كم لايك؟ لايك، لايك شباب، لايك، اشتراك. لايك واشتراك، subscribe. أنا اللي قاعد أصور، ها؟ أنا. يعطيكم العافية. يعطيكم العافية، مع السلامة.